السلام عليكم. ازيكم يا باشمهندسين، يا رب الجميع يكون بخير. معاكم المهندس مروان عمرو. النهارده باذن الله يا شباب هنتكلم عن العمل الحر او الفريلانسنج. هنتكلم كده شويه فيه يا شباب عشان نقدر ان احنا نوصل فيه لمعلومه كويسه، نقدر ان احنا نسعر الشغل بتاعنا، ولو حد مش شغال فريلانسنج اصلا ازاي يقدر يبدا الموضوع من الاول خالص. اول حاجه يا باشمهندسين هنتكلم عنها وهو اصلا يعني ايه شغل الفريلانس. دي نقطه مهمه جدا. الفريلانس يا شباب، او لو انا ترجمتها بالعربي معناه العمل الحر. العمل يا شباب او اي شغل لينا بينقسم لحاجتين، اما ان انا شغال تبع هيئه او منظمه معينه او شغال في مكتب معين. فانا المكتب ده يا شباب انا بشتغل فيه شهريا، بقبض مبلغ معين شهريا مقابل ان انا بعمل شغل طول الشهر. كويس كده؟ ان انا بعمل شغل طول الشهر وبالتالي بقبض في اخر الشهر مبلغ معين ثابت وبيزيد مع الوقت. طب ايه هو بقى شغل العمل او الفريلانسنج او العمل الحر؟ لا، العمل الحر يا شباب معناه ان انا بشتغل، انا المسؤول عن كل حاجه. انا يا شباب المسؤول عن الشغل، ما عنديش مهندس اكبر مني بيتابع عليا الشغل. دي اول نقطه. تاني حاجه ان انا مفيش حد مسؤول عليا، ده انا ممكن يبقى الشغل ما بيني وما بين العميل على طول او ما بين المالك على طول بتاع المشروع. دي تاني نقطه. وبالتالي وانا اللي كمان بسعر الشغل بتاعي. يعني يا باشمهندس معنى ذلك ان انت بتتكلم ان انا في المكتب انا ممكن اصمم 10 مشاريع واخد مبلغ ثابت، انما شغل الفريلانس كل مشروع له التكلفه بتاعته وانا اللي بحدد التكلفه بتاعته. فشغل الفريلانس او العمل الحر هو شغل كويس جدا، لان واضح كده من كلامنا في البدايه ان هو سعره بيكون اعلى وبالتالي بيكون مفيد. تمام. يبقى العمل الحر يا شباب ببساطه ان انا ما بكونش شغال تبع هيئه ولا منظمه ولا مكتب، ده انا بكون شغال انا شخصيا بس اللي شغال لوحدي، وبكون مني للمالك على طول او للعميل على طول. ده معنى الفريلانس ببساطه جدا. وده ينقلنا يا شباب لتاني نقطه، هو اصلا ايه هي مميزات وعيوب شغل الفريلانس. نتكلم مع بعض يا شباب بكل وضوح مميزات وعيوب. لو بتكلم يا شباب على المميزات ونتكلم على العيوب، فلازم ان انا اقارن شغل الفريلانس بشغل، وانا مثلا وليكن مهندس تصميم شغال في مكتب، هنقارن مع بعض. اول حاجه يا شباب بنتكلم على المميزات. اول حاجه يا شباب، اول ميزه ودي يعني ممكن الى حد ما تقلب لعيب شويه، وان انا يا شباب انا المسؤول المسؤوليه الكامله، انا المسؤول عن كل حاجه. انا يا شباب اللي مطلوب مني يتسلمني المشروع، احدد التكلفه بتاعته، احدد انا هسلمه امتى، وكمان اقدر ان انا اسلمه للعميل في الوقت اللي انا حددته فعلا من غير اي مشكله. اول ميزه فيه ممكن حد يشوفها ميزه، واي حد تاني ممكن يشوفها عيب. يعني ايه يا باشمهندس؟ ان انت مسؤول عن كل حاجه. ممكن حد يشوفها ميزه ان انا مفيش حد بيتحكم فيه، انا اللي بكون انا القائد بتاع الموضوع. حد تاني يشوفها لا ده عيب، ده مسؤوليه كبيره جدا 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 عليا. حلو كده؟ طيب تاني نقطه يا شباب ان هي طبعا ماديا هي افضل. قلنا انا ممكن ابقى شغال في مكتب اصمم لي 6-7 مشاريع في الشهر واخد يا شباب مبلغ اكس ب6-7 مشاريع. لا، انا ممكن يا شباب في عمل فريلانس ده اخد نفس المبلغ اكس ده ممكن من مشروع واحد او من مشروعين بالكتير. كويس كده. ولسه لما ندخل في الجزء بتاع تسعير المشروع هتفهم الموضوع اكتر. طيب طبعا دي بالنسبه لمميزاته، ان انا اول حاجه انا المسؤول عن كل حاجه، وبالتالي الى حد ما يعني ممكن اكون مرتاح شخصيا شويه، ولكن طبعا ده بيرمي عليا عبء كبير جدا. قلنا ان هي ماديا افضل كتير. من عيوبها يا باشمهندسين زي ما قلنا ان انت المسؤول عن كل حاجه، ومن عيوبها كمان ان هي غير مستمره. يعني ايه يا باشمهندس؟ ان انا بشتغل بالمشروع، ممكن النهارده يجي لي مشروع اشتغل فيه واكسب كويس، ممكن بكره ما يجيليش مشروع، الشهر الجاي ما يجيليش. الموضوع متوقف حسب المعارف بتاعتك، حسب الشغل بتاعك، حسب هل انا اتعرفت على مكتب ولا لا، حسب حاجات كتيره جدا. وبرضه خلينا نوضح نقطه، ان انا يا شباب مش لازم ان انا الفريلانس ده اكون انا التعاون ما بيني وما بين العميل. انا ممكن على فكره اشتغل فريلانس مع مكتب، وبتحصل كتيره جدا واشتغلناها كتيره جدا. ان انا في مكتب وليكن في المملكه العربيه السعوديه انا شغال له هنا فريلانس، بيبعت لي المشروع بقول المشروع ده تكلفته كذا، ويبعت لي المشروع اخلصه وابعته له ويبعت لي التكلفه دي خالص. وبالتالي مش لازم ان انا ممكن ابقى شغال تبع مكتب، ولكن هو يعتبر شغلي فريلانس لان انا بشتغل بالمشروع، انا اللي بحدد التكلفه، مش انا شغال طول الشهر وباخد مبلغ اخر الشهر. ده الفرق. يبقى من عيوبه يا شباب ان هو غير مستمر.
غير مستمر، ممكن في وقت معين ما يبقاش في شغل، ممكن في وقت معين يبقى في شغل كتير وبالتالي تقبل. يعني ممكن انت تيجي في شهر معين يا شباب يجي لك عرض مثلا 4 مشاريع مع بعض فترفضهم كلهم وتقبل مشروع واحد، ممكن في شهر تاني ما تلاقيش مشاريع خالص. فالموضوع مش ثابت، الموضوع محتاج منك مثابرة ومعارف كتير عشان تقدر توصل للموضوع ده. ده بالنسبة للعمل الحر. نتكلم في ثالث سؤال يا شباب، وهو ايه هي مجالات العمل للمهندس الانشائي في شغل الفريلانس. الاول يا شباب خلينا كده نوضح هي اصلا، نشيل بس الجزء ده ونقول هو اصلا ايه هي مجالات شغل المهندس الانشائي. مجالات شغل المهندس الانشائي يا شباب ببساطه، اول حاجه هو تصميم. اشتغل يا شباب مهندس تصميم انشائي، وخلي بالك دي ممكن احنا نقسمها ان انا ممكن اشتغل خرسانات، ممكن اشتغل ستيل، ممكن اشتغل اي طريقه يا باشمهندسين تصميم معينه، اشتغل بريستريسد بريكاست ايا كان. هو المفروض ان المهندس التصميم الانشائي يا شباب طبعا يعرف يصمم كله، ولكن يعني في معظم الاحيان بتلاقي المهندس اما بيشتغل ده او بيشتغل ده، او ممكن يشتغل خرسانات ولكن تلاقيه مش متخصص قوي في الستيل، وتلاقيه يشتغل ستيل بس يعني في الخرسانات ما تلاقيش مش متخصص قوي. تمام. طيب دي اول حاجه يا شباب ان انا اشتغل تصميم انشائي. تاني حاجه يا شباب احنا دلوقتي على المجالات عموما. تاني حاجه يا شباب ان انا اشتغل في المكتب الفني، ان انا ابدا اجهز الورقيات واجهز الحصر الخاص بالمشروع. تالت حاجه يا شباب ان انا اشتغل شوب دروب. بتاع الشوب دروب ان انا ابدا اشتغل على المشروع التصميم اللي جالي، ابدا بشوف الحديد بتاعي، ابدا اعمل التقطيعات، وابدا ان انا اعمل لوحات الشوب دروب. كمان يا شباب عندي وليكن ممكن اشتغل في التنفيذ، ممكن كمان يا شباب في تنفيذ المشروعات، اشتغل كمان في اداره المشروعات، ان انا اشتغل بقى مدير للمشروع. طيب يا باشا نرجع بقى للسؤال بتاعنا، هو يا باشمهندس ايه هي مجالات العمل بقى لشغل الفريلانس؟ التصميم يا شباب من اهمهم، المكتب الفني والشوب دروب. المكتب الفني بيبقى فيه الحصر كمان. هم دول اهم حاجه يا شباب بنتكلم في الجزء الخاص بمجالات الشغل الفريلانس كمهندس انشائي. ممكن اشتغل تصميم، ممكن اشتغل مكتب فني، عشان اشتغل في الحصر ممكن اشتغل كمان في الشوب دروينج. مهمه جدا يا شباب الشوب دروينج دلوقتي. دي المجالات ببساطه جدا، المجالات ببساطه جدا اللي احنا بنتكلم فيها. رابع سؤال يا شباب معانا وسؤال مهم جدا، هو انا ازاي اقدر اوصل لاول شغل فريلانس؟ وهو نفس السؤال اللي هو السؤال الخامس، وهو ازاي اقدر ان انا اسوق لنفسي. يعني دي نقطه مهمه جدا. دايما يا شباب لما تيجي تسال اي حد السؤال ده، دايما ازاي اوصل لشغل الفريلانس، هيقول لك اول نقطه خالص هي بالمعارف. وعلى فكره يا شباب مش لازم شغل الفريلانس ان انا مثلا وليكن انا عايش في مصر، فانا عشان اقدر اوصل شغل الفريلانس ان انا اصمم مشروع في السعوديه او في الامارات او في الكويت وهكذا. لا، الموضوع مش كده. انا ممكن اشتغل فريلانس واشتغل اصمم العماره مثلا اللي جنب البيت، ليس لها اي علاقه. الفريلانس معناه ان انا اصمم مشروع او اشتغل على مشروع بدون ان انا اكون مرتبط بمكتب. تمام كده. طبعا هو بيكون بقى الشخص اللي تواصل معاك واللي طلب منك المشروع، وهو طبعا لسه بيكون عليه مسؤوليه ان هو لسه يروح يخلص الورقيات بتاعه المشروع. يعني انت تديله المشروع، قد يكون هو لسه هيروح يبدا ان هو ياخد الرخصه بتاعتها، يبدا يوديه المكتب عشان يعتمد اللوحات، لسه في شغل كتير هو بيعمله. ولكن خلينا نرجع للسؤال بتاعنا، وهو انا ازاي احصل على شغل فريلانسنج وازاي اسوق لنفسي؟ هو بالفعل اول حاجه يا شباب هو بالمعارف. ده المعارف. قرايبك يا باشمهندس او الناس اللي عارفينك عارفين انه الباشمهندس فلان هو مهندس مدني شغال بيشتغل تصميم انشائي حسب الصفحه بتاعته على الفيسبوك مثلا او على تويتر او ايا كان، هو بيشتغل تصميم انشائي. ده عندنا مشروع او عندنا بيت عايزين نبنيه، نكلم الباشمهندس يبدا ان هو يعمله لنا. دي اول حاجه واسهل حاجه ممكن تيجي لك بالمعارف. دي برضو ممكن تساعدك شويه في الموضوع. تمام. طيب تاني حاجه يا شباب وهي صفحات التواصل الاجتماعي، او خلينا نعدلها ونخليها جروبات التواصل الاجتماعي. يعني ايه يا باشمهندس؟ في شباب جروبات على الفيسبوك كتير هي مختصه بالعمل الحر للمهندسين او بالفريلانس. يعني في جروب يا شباب لو انت حضرتك بحثت عنه، هو اسمه
مهندسين فريلانسرز، جروب كبير جدا تقريبا فيه 100,000 مهندس. ودايما بشوف فيه بوستات كتيره جدا، مهندس مثلا يا باشمهندسين مثلا بينزل الشغل بتاعه، ينزل مثلا وليكن مشروع هو صممه، او حتى مشروع هو كان بيتدرب عليه، مصوره بصوره كويسه كده، واخد سكرينات للوحات وسكرينات للموديلات ومنزله، ولكن يقول معاكم المهندس فلان الفلاني انا بشتغل تصميم انشائي بالكود مثلا المصري الامريكي السعودي الكندي الاوروبي ايا كان، وده رقمي لو حد محتاج شغل. وبيكون في شغل فعلا ممكن يجي لك عن طريق الجروب ده. وفي جروبات كتير لو حضرتك بحثت عن الموضوع وكتبت مثلا كلمه فريلانس مهندسين، بحيث برضو ما تبعدش قوي عن المجال، ما تروحش قوي ان انا عايز ادور على جروبات تشتغل فريلانس، ما هتلاقي الشغل فريلانس كتير، في شغل ترجمه، في شغل كتابه على الوورد، شغل باوربوينت برزنتيشنز، في حاجات كتيره جدا. فانت تخليك في الجزء بتاعك عشان بس ما تروحش بعيد. مهندسين ماشي، احنا بنتكلم على الجزء الخاص بالمهندسين فقط. حلو كده، الموضوع يبقى محكوم شويه، والصفحه دي على فكره فيها شغل ممكن يجي لك، مفيهاش اي مشكله. برضه لو حضرتك بحثت ودورت هتلاقي في جروبات كتير ممكن انك تقدر توصل لشغل منها، او على الاقل تشوف زمايلك وصلوا للمستوى ايه، تشوف زمايلك وصلوا للمستوى ايه، واللوحات بتاعتهم شكلها عامل ازاي. دي نقطه مهمه على فكره. بحب دايما جدا لما حد ينزل الشغل بتاعه ومشروعه وخلاص ابص على اللوحات. ليه ببص على اللوحات يا باشمهندسين؟ اشوف ايه النظام الانشائي اللي هو اختاره، اتعلم منه، اشوف اللوحات بتاعته اخرجها ازاي، اشوف التفاصيل الانشائيه اللي هو شغال عليها عملها ازاي، وهل فيها تفصيله معينه حلوه ممكن ان انا حتى لو اخدها سكرين وارسمها مره ثانيه ما عنديش مشكله. وبالتالي بستفيد من الشغل اللي انا بشوفه، مش مجرد ان انا فاتح وليكن صفحه تواصل اجتماعي فقط ويعني بلف في الفاضي، لا بشوف شغل ابدا ان انا اتعلم فيه اكتر. دي نقطه مهمه. ودي تاني نقطه بنتكلم، اول حاجه المعارف، نتكلم في جروبات ممكن حضرتك توصل منها للشغل. في كمان نقطه ولكن يعني شويه يعني، وليكن ممكن تبقى انت يا شباب مثلا، انا مثلا وليكن كنت شغال في مكتب تصميم انشائي بيصمم شغل في المملكه العربيه السعوديه، وبعد فتره بدا بعض العملاء بيكلموني، ما هو انا بقى ليا تواصل مع العميل، انا بقى ليا تواصل مع العملاء هناك، نتيجه ان مثلا بنبعت لهم مشروع ففي تعديلات على المشروع فبيتواصلوا معايا، فابدا ان انا احل لهم المشكله، فيبدا يقول لك ده هو المهندس ده كويس، ما تيجوا احنا عندنا مشروع جديد، ما تيجوا نكلمه يبعته لنا. بالتالي ده على فكره ممكن عن طريق المكتب اللي شغال فيه، ممكن في بعض الاحيان يجي لك شغل. مش بقول لك ان انت تروح تكلم العميل تقول له لو حضرتك عايز شغل، لا ما بقولش كده خالص، ولكن بتكلم انت ممكن يجي لك شغل عن طريق معارفك في ان انا شغال في مكتب، فتعرفت على ناس كتير جدا سواء مقاولين سواء ملاك للمشاريع، وبالتالي ممكن يجي لك شغل. واعرف ناس كتير جدا وجالهم شغل عن طريق المكتب، ما فيهاش اي مشكله خالص، والموضوع بيكون بسيط جدا. طب ممكن انا يجي لي مشروع معين، ابعته تاني للمكتب، وبرضه لسه هنتكلم شويه هو ليه العميل اصلا ما يروحش للمكتب ويروح لك انت، لسه هنتكلم عنها، دي نقطه مهمه جدا ونقطه فارقه شويه. حاجه بقى اخيره عايز اتكلم عنها، وهو ازاي اسوق لنفسي. زمان يا شباب كنا بنيجي نتكلم ان انا ازاي يجي لي شغل، فاحنا يعني بالكلام فقط كده، ده المهندس فلان الفلاني ده مهندس تصميم انشائي بس وخلاص، مش اكتر من كده. احنا دلوقتي يا شباب بنتكلم على 2024، فاحنا بنتكلم على يعني كل حاجه موجوده دلوقتي على صفحات التواصل الاجتماعي. يعني ايه يا باشمهندس؟ يعني انا لازم اسوق لنفسي. يعني ايه يا باشمهندس؟ ببساطه جدا انا شايف يعني ده رايي، انك يفضل مليون في المية ان انا ليك صفحه يا شباب، ليك صفحه بتشتغل عليها، سواء الصفحه دي صفحه جديده هي صفحه بس للشغل، او صفحتك الشخصيه احولها، اخلي صفحتي الشخصيه دي صفحه خاصه بالشغل. يبقى يا باشمهندس يعني ايه؟ وضح لي اكتر يا باشمهندس. هقول لك يا باشمهندس ازاي ابدا في الجزء ده، لان ده بالنسبه لي بصراحه نقطه مهمه، ومش اي حد هيعملها برضه عشان اكون صريح معاك. يعني ايه يا باشمهندس؟ انا عندي صفحه شباب انا بنزل فيها معلومات. طب في بعض الناس اول حاجه بيكون متخوف من المعلومات اللي عنده، شايف ان المعلومات عنده قليله. يا باشمهندس الموضوع مش كده. يعني ايه يا باشمهندس؟ انا مثلا شغال مهندس تصميم، حلو كده، مهندس تصميم انشائي، فيها ايه يعني لو انا عندي صفحه وبفتح الكود بتاعي، مثلا الكود الامريكي مثلا بفتحه، لقيت مثلا بند بيتكلم عن اللود كومباينيشنز بتاعت الكود، خدتها سكرين كده يا شباب وكتب تراكب الاحمال الخاص بالكود الامريكي او اللود كومباينيشنز بتاع الاي سي اي، ونزلت بوست على الصفحه بتاعتي. عملت بوست ثاني يا شباب بيتكلم عن اي نقطه معينه، اي نقطه، بدات ان انا الصفحه بتاعتي كل يوم بنزل عليها بوست معين بتكلم فيه عن التصميم او عن الشوب دروينج، او بتكلم فيه حتى عن التنفيذ،
ما عنديش مشكله خالص. بتكلم في عن التنفيذ، بتكلم مثلا في عن وليكن عن الووتر ستوب بحطها ازاي وابدا اعمل لها كمان الحصر بتاعها ازاي. بتكلم في عن نقط كتيره جدا ان انا انزل معلومات معينه. مش باشمهندس انت خايف من المعلومات بتاعتك، لا انا بنزل معلومات بسيطه جدا من الكود، بنزل معلومات واضحه جدا، مش بعقد الدنيا شويه الا لو انا خبره شويه في المجال ده. وبالتالي انا بنصح اي حد لازم يبقى عنده صفحه، لازم عندك صفحه بتعرض شغلك عليه، حتى وان كان الصفحه دي انا يا شباب ما يعني مش عاملها عشان اخد منها شغل، لا انا بنزل فيها معلومات فقط. يبدا يبقى عندك متابعين كتير جدا بيجوا لك بيشوفوا الشغل بتاعك، عاجبهم الشغل بتاعك، ممكن ساعتها على فكره بعض الناس تواصلوا معاك يجي لك شغل. وللعلم ان انا مثلا عن طريق الصفحه بتاعتي انا جالي مهندسين كتير طالبين مني ان انا اصمم لهم المشاريع شغل فريلانس. حلو كده، جالي شغل كتير جدا من النقطه دي، ومهندسين كتير جدا عندهم الصفحه بتاعتهم جالهم برضو شغل منها كتير جدا. ولكن بنصحك بالتخصص. يعني انا صفحتي مثلا بتكلم فيها عن التنفيذ، صفحتي بتكلم فيها عن التصميم، صفحتي بتكلم فيها عن الشوب دروينج، فانا ابدا ان انا اتخصص مش كل شويه. طبعا مميز جدا ان انا اتكلم عن التصميم واتكلم كمان عن التنفيذ، ده حلو جدا، بس اربطهم ببعض، بلاش ان انا اتكلم في حته بعيده قوي هنا وحته بعيده قوي هنا. يفضل ان انا بتكلم عن حاجه اللي انا فاهمها كويس، الحاجه اللي انا ليا فيها، بحيث برضه انت خلي بالك الصفحه دي هي مسؤوليه عليك. يعني ايه يا باشمهندس؟ يعني انا في مهندسين يكلموك يا باشمهندس معلش انا عندي مهندس انت ما تعرفوش، انا عندي مشكله في الحاجه الفلانيه، اعملها ازاي؟ طبعا لازم تقول له، لازم تساعد، وبالتالي لازم برضه يبقى انت عندك معلومه كويسه تقدر انك توصلها للمهندس اللي قدامك اللي لسه بيبدا شغل او الحديث التخرج، تبدا انك تساعده، ما فيهاش مشكله خالص. وبالتالي انا عن نفسي بقول لك لازم يبقى عندك صفحه بتنزل عليها الشغل بتاعك عشان الموضوع يبقى ابسط ويكون سهل دايما، ولازم الصفحه دي تكون انت مستمر عليها. يعني ايه يا باشمهندس؟ انا تقريبا مثلا في الاسبوع بنزل بوست او 2 او 3 او 4 مكمل على الموضوع ده، مش مثلا اعمل الصفحه واسيبها شهرين 3 وبعد كده انزل بوست وبعد كده ب4 5 شهور انزل بوست، لا الموضوع كده ملهاش اي لازمه. عايز تعملها تبدا انك تطور منها اكتر وتنزل معلومات للناس وتساعد، وهتلاقي الموضوع معاك بقى اسهل كتير. ممكن بعد سنه سنتين تلاقي الصفحه دي اصلا هي اللي بتجيب لك شغل، او هي المسؤوله عن الشغل بتاعك. او حتى لما بيجيلك الشغل ما بيجيلكش الشغل لما حد يجي يسال عن المهندس فلان الفلاني، المهندس فلان الفلاني ده شاطر، يا عم يا باشمهندس ده عنده شغل وعنده متابعين كتير بيتابعوه بينزل معلومات للناس، هتلاقي الموضوع اسهل كتير على فكره. ده بالنسبه للجزء الخاص بي ازاي اسوق لنفسي، انا شايفها نقطه مهمه جدا لازم انك تستغلها. في حد يقول لك يا باشمهندس انا مش هعمل صفحه، انا انزل على صفحتي وخلاص، ما عنديش مشكله خالص، نزل على صفحتك، بس حاول دايما شويه انك تخليها فورمال شويه. يعني ايه يا باشمهندس خليها فورمال؟ يعني انا ما اعرفش، او ان انت تنزل معلومات معينه وبعد كده انزل مثلا كوميكس عن موضوع معين، الموضوع ما بيبقاش افضل حاجه شويه، خلي الموضوع بروفيشنال. فانا شغلي كله ليا صفحتي مثلا الشخصيه بنزل على اللي انا عاوزه، ليا صفحه بتاعت الشغل فانا بنزل عليها الحاجات الخاصه بالشغل او بالمعلومات المهمه يعني. ده بالنسبه لازاي اسوق لنفسي. السلام عليكم، ازيكم يا باشمهندسين؟ هنكمل باذن الله الجزء الثاني الخاص بورشه العمل الخاصه بالعمل الحر اللي احنا بنتكلم فيه. ده اخر سؤال يا شباب عندنا هو التسعير. ازاي اقدر ان انا جاي لي مشروع يا باشمهندس اقول ان المشروع ده سعره كذا؟ وخلي بالك يا باشمهندس عشان النقطه دي كريتيكال شويه، انا مش عايز اقول سعر قليل جدا مشروع هقبله ولكن هبذل مجهود كبير جدا يكون غير متوافق مع السعر اللي انا هاخده، طبعا ده غير مقبول تماما. كمان انا لما اطلب يا شباب سعره قليل فانا بقلل قيمه الحاجه اللي انا بعملها، وبالتالي اي مالك او اي عامل هيجي يطلب تاني الشغل ده من اي مهندس تاني خلاص هو بيكون عنده سابقه اعمال او او عنده خبره ان المشروع ده تكلفته كذا، بالرغم ان هو تكلفته اعلى من كده بكتير. تمام. وكمان يا باشمهندس انا مش عايز اطلب سعر كبير قوي وبالتالي الشغل يروح، انا مش فارق معايا الشغل يروح على قد ما انا مش عايز اطلب حاجه اكتر من اللي انا المفروض اخدها، بس دي بالنسبه لي نقطه مهمه. طيب التسعير، خلينا كده نتكلم يا شباب ايه هي طرق التسعير الاول لاي مشروع. اول طريقه يا شباب في التسعير هي طريقه بالمتر. يعني ايه يا باشمهندس بالمتر؟ في مهندس يقول لك يا شباب دي ليها طريقتين برضه عشان يبقى الموضوع بالنسبه لنا كل حاجه تبقى واضحه. اول طريقه ان انا باجي مثلا اشوف المشروع بتاعي، بشوف الجراوند بتاعي مساحته وليكن 100 متر او يعني خليها مثلا 300 متر مربع، عندي كمان مثلا الدور الاول وليكن مثلا مساحته 200 متر مربع، عندي وليكن الروف مساحته وليكن 100 متر مربع. اقول لك يا باشمهندس ده دول التوتال بتوعهم تقريبا بنتكلم 600 متر مربع، انا بعمل المتر المربع وليكن مثلا بقول اي ارقام مثلا ب 10 جنيه، يبقى انا هاخد في المشروع ده 6000 جنيه.
كمثال، انا بقول لك كمثال مش كارقام، ولسه هنتكلم بعد كده عن كارقام فعليه يعني. اخد المشروع ده 6000 جنيه. يا باشمهندس يبدا برضو المهندس يبص للمشروع بتاعه، هل انا عندي تصميم للسور؟ عندي سور كبير يا باشمهندس محتاج ان هو يتصمم، مثلا يقول لك انا هزود 10% كمان. طب عندي تصميم مثلا حمام سباحه، يقول لك مثلا هزود كمان 10% على الحمام السباحه. عندي وليكن اي بقى خدمات مطلوبه، مثلا عندي غرفه حارس، عندي ايا كان، يقول لك انا هزود. في الاخر يبدا يحسب التكلفه بتاعته، يقول لك مثلا المبلغ اللي انا حسبته اضربه في 1.2 عشان ال 20% الزياده، وليكن يطلع لي مثلا 7200 كرقم يعني سريع يعني. دي طريقه. في طريقه تانية، لو انت عندك المشروع بتاعك يعني لحد ما متشابه، مثلا عندي برج ولحد ما كل الادوار زي بعضها، فخلاص فانا بقول الاريا بتاعت الدور اضربها في عدد الادوار. طب كده يا باشمهندس هعرف اطلع المساحه الكليه، اضربها في المبلغ بقى اللي انا بشتغل فيه بالمتر، وليكن 10 20 30 عادي، ممكن اضرب في 20 مثلا، واضرب في المساحه التوتال للمشروع، اطلع التكلفه. ابدا اشوف بقى الخدمات الاضافيه، عندي حمام سباحه، عندي سور هيتصمم، عندي ايا كان حاجه هتتصمم، عندي مناسيب مختلفه في الدور الارضي. خلي بالك انا مش لازم يعني اعتمد بالرقم ده، انا ممكن عندي الارضي ده عندي فيه مشكله كبيره، ايه هي؟ عندي مناسيب كتيره جدا، وبالتالي لازم ان انا بعلي التكلفه بتاعته. تمام. يبقى دي اول طريقه، ان انا اشتغل بالمتر، بشوف مساحه المشروع الكليه بضربها في رقم معين حضرتك اللي بتحدده، وهنشوف في الاخر. وبعد كده ازود لو عندي خدمات زياده، بعد كده احسب التكلفه التوتال بتاعتي. في حد تاني بيحسبها، ودي طريقه تسعير تانيه، وهي تكون بالساعه. يعني ايه يا باشمهندس؟ وركز معايا بقى في النقطه دي. حد يقول لك مثلا يا باشمهندس، انا هقول برضو ارقام تقريبيه، مثلا يا باشمهندس انا بشتغل وليكن حد بيشتغل في مصر يقول لك انا بشتغل مثلا ب 8000 جنيه. كويس جدا، ده الرقم اللي انا بشتغل بيه. يا باشمهندس يعني طب انا بشتغل وليكن عدد الساعات بتاعتي في اليوم وليكن 8 ساعات، وليكن بشتغل اي رقم، مثلا بشتغل 20 يوم، يبقى انا يا باشمهندس الساعه بتاعتي ال 1 اور بتاعتي تكلفتها عليا وليكن مثلا اي رقم، مثلا 200 جنيه. انا بشتغل الساعه في المكتب بتاعي ب 200 جنيه او ب 100 جنيه ايا كان الرقم. يا باشمهندس قصدك ايه؟ هبدا بقى اشوف، انا خلاص انا خلصت من الموضوع ده، هشوف المشروع بتاعي هو محتاج مني شغل كام ساعه. ابدا افكر يا باشمهندس انا هشتغل مثلا على الريفت، هشتغل بيم ستراكشر، ده انا عشان اعمل له موديلنج مثلا محتاج 5 ساعات مثلا كمثال، موديلنج للمشروع. عشان اعمل اناليسيز للمشروع محتاج مثلا وليكن محتاج 12 ساعه عشان اعمل اناليسيز للمشروع، وليكن محتاج مثلا 13 ساعه عشان ابدا اشوف الكوردينيشن مع المعماري، وابدا اشوف كمان وابدا اجهز اللوحات. يا باشمهندس يبقى انا التوتال بتاعي تقريبا 30 ساعه. انا بشتغل الساعه يا باشمهندس مثلا بمبلغ 200 مثلا، يبقى تقريبا التكلفه بتاعتي 6000. ده مثال. حد تاني يقول لك يا باشمهندس لا، وده رايي بصراحه، ان انت ما بشتغلش الفريلانس بنفس تكلفه الشغل العادي. يعني ايه يا باشمهندس؟ وليكن طلع يا باشمهندس المشروع بتاعي ده هياخد مني 30 ساعه، حلو كده، فخلاص يا باشمهندس انا بدل ما بشتغل الساعه ب 200 انا هشتغل الفريلانس الساعه ب 400، الضعف او الضعفين او 3 اضعاف كمان. يبقى يا باشمهندس المشروع بتاعي ده هيتكلف معايا 12000 جنيه. حلو كده، يبقى انا بشتغل بالساعه، بشوف اولا اصلا انا الساعه بتاعتي في شغل كام، وابدا بزودها، لان دايما لازم الشغل الفريلانس يبقى اعلى طبعا، يبقى اعلى، وبالتالي بقدر احدد التكلفه بتاعتي. تمام كده. طب وانا رايي صراحه لازم يكون ده على الاقل هو الضعف، او ممكن كمان يبقى ضعفين، ما عنديش فيه مشكله في النقطه دي. طيب يا باشمهندس ده بالنسبه لتاني طريقه تسعير. تالت طريقه تسعير يا باشمهندس، وهي يعني تعتمد على الخبره شويه، وهي يا باشمهندس تكلفه كليه. والله في مهندس اول ما بيشوف المشروع يقول لك خلاص ما دام فيلا فانا هاخد فيها اكس، والله ما دام مثلا برج تاور مثلا او هاي رايز بيلدينج فانا باخد فيه مبلغ واي مثلا، على طول باخد فيه المبلغ كذا. بيبص المشروع، والله المبلغ ده المشروع هيكلف معايا رقم معين، ومثلا البرج ده هيتكلف معايا تكلفه معينه، على طول بيحدد المبلغ. فدي الثلاث طرق الموجوده، تمام. طيب ده بس عشان نقدر نعرف الموضوع كويس. قبل ما اقول لك بقى يا باشمهندس ان ازاي اسعر المشروع بتاعي، لازم نتكلم عن نقطه مهمه قوي. ايه هي؟ هو العميل ليه اصلا يروح لك ويسيب المكتب؟ هو المشكله في التكلفه يا شباب، بالرغم ان المكتب قد يكون هيطلع له جوده اعلى، يعني العميل عايز طبعا هيطلع له، او المكتب هيطلع له جوده اعلى بكتير، ولكن التكلفه ممكن تبقى 5 أو 6 اضعاف اللي انت هتطلبه.
بمعنى انا ممكن مثلا وليكن مشروع حضرتك تاخده انت فريلانس هنا في مصر، ممكن تاخده مثلا ب 6000 جنيه، مشروع جوه مصر. المشروع ده لو راح لمكتب ممكن ياخد فيه على الاقل ياخد فيه 50 او 60 الف جنيه، ده جوه مصر لو راح لمكتب. وبالتالي العميل بالنسبه له لا، انا اروح لمهندس، اكون اهم حاجه اكون ضامن الجوده بتاعه المهندس ده، دي اهم حاجه. يا اما اروح يعني ما عندوش يدفع، اروح ادفع التكلفه الكبيره ما عنديش مشكله، بس المشروع ما يبوظش. لا، يبقى انا اروح بقى لمهندس يكون جودته كويسه جدا، واضح ان هو مهندس شاطر، عشان اوفر المبلغ ده. وبالتالي لازم، انا ليه بقول لك كده؟ مش بقول لك على فكره كل ده لسه ما قلتش ارقام حقيقيه، مش بقول لك كده علشان يبقى انا اطلب 50، لا ما بقولش كده خالص، لا بقول لك عشان تبقى انت عارف المشروع ده هو بيدفع فيه كام. عشان انت ما فيش مهندس يقول لك يا باشمهندس انا هشتغل المشروع ده ب 1000 جنيه، يعني مفيش حاجه اسمها كده يا شباب. لو بنشوف الكلام ده فعلا، حد يقول لك يا باشمهندس مثلا هشتغل المشروع ده ب 200 ريال، 200 ريال، مفيش حاجه اسمها كده يا باشمهندس، ده مبلغ قليل جدا. لو بتتكلم على مشروع في المملكه العربيه السعوديه، ممكن مشروع مكتب ياخده، ممكن ياخده فعلا ب 30 40 الف ريال، بتحصل كتير جدا وما فيهاش اي مشكله خالص، والمشروع يستحق اكتر من كده. ما انت برضو انت اي مشروع، فانت بتشوف التكلفه بتاعت المشروع كام وبتاخد نسبه من التكلفه دي، هتلاقي 30 40 الف ريال مثلا، او 50 60 الف جنيه في مصر، ايا كان المبلغ، لا فعلا المبلغ كويس جدا ما فيهوش اي مشكله، ومش رقم عالي. لازم تبقى انت عارف ده، يبقى العميل هيجي لك انت لان انت تكلفتك اقل، ولكن لازم تكون انت الجوده بتاعتك كويسه ما تضرش العميل. وما دام مشروع انت مش تقدر تطلعه بالجوده المطلوبه ما تقبلوش، لازم تبقى انت عارف ده. مش هقبل اي مشروع وخلاص، لا المشروع ده انا مش متخصص فيه او مش شغلي، مش هقبله. مشروع ستيل مثلا انا مش متخصص قوي في الستيل، مش هقبله. مشروع بريستريز ده انا مش عايز اشتغل بريستريز ده، او ماليش قوي في البريستريز، مش هقبله. هتقول لك يا باشمهندس انا هبقى اتعلمه على السريع كده واشتغل، لا، ممكن يبقى في تريكات معينه، المفروض تاخد بالك منها، انت مش هتعرفها الا بعد مشروعين 3 4، وبالتالي انت ممكن تضر العميل ده. فاحنا ما عندناش الكلام ده خالص. المشروع انا ما دام هقول عليه تمام وهشتغل فيه، يبقى انا لازم اكون الجوده بتاعتي اللي هتطلع كويسه جدا. طيب نرجع تاني للنقطه الخاصه بالتسعير. انا كنت نزلت شاب للمهندسين اللي في الجروب، عباره عن يعني استبيان للاراء بتاعتهم. انت شايف انت بتسعر المشروع بتاعك ازاي؟ والحقيقه ان الارقام كانت متفاوته بشكل كبير، بس انا هقدر اقسمها لك شويه بطريقه معينه، بس ركز معايا. في مهندسين يا شباب، هو في مهندسين مثلا وليكن موجودين جوه مصر. المهندس اللي موجود جوه مصر ده في منهم طلب تكلفه عادله، وفي منهم طلب تكلفه قليله جدا. يعني ايه يا باشمهندس؟ في مهندس قال لك يا باشمهندس انا بالنسبه لي المشروع انا هاخد فيه مثلا 5000 جنيه مصري، انا شايف ان ده قليل جدا. ليه يا باشمهندس 5000 جنيه مصري؟ لو انا هشتغل مشروع في المملكه العربيه السعوديه، بنتكلم ان هو تقريبا يعني تقريبا 450 ريال، حسب بطريقه سريعه يعني تقريبا 400 ريال حاجه كده يعني. بالتالي يا باشمهندس دي تكلفه قليله جدا. انا بقول لك المشروع ممكن يتاخد ب 30 40 الف ريال، فبالتالي 450 ده مش رقم خالص، تمام كده؟ بالتالي انا شايف ان ده غلط. حلو جدا. يبقى اول حاجه، في مهندسين جوه مصر بيطلب مبلغ قليل جدا، بيقول لك يا باشمهندس انا لما احولها مصر تبقى بالنسبه لي كويسه. لا، مفيش حاجه اسمها كده يا باشمهندس. انا لما بصمم مشروع فانا عارف مكان المشروع ده، فانا لازم اخد احتياطات معينه، لازم اخد تكلفه معينه تناسب المشروع اللي انا شغال عليه. كويس كده؟ طيب، وعايز اقرب لك الموضوع شويه يا باشمهندس. هو لو حضرتك بتصمم مثلا فيلا في مكان معين، وبتصمم غرفه حارس في مكان معين، هل تكلفه ده زي تكلفه ده؟ لا طبعا يا باشمهندس. انا ممكن اخد في ده جنيه واخد في ده 10 جنيه يا باشمهندس، وحتى ممكن تبقى غرفه حارس كبيره شويه يا باشمهندس، لا برضه اخد في ده جنيه وده 10 جنيه. ده ما فيهوش تفاصيل ولا محتاج اي حاجه خالص، وما فيهوش مخاطر كمان على المشروع، مش هيحصل له حاجه ولا عمره هيقع، تمام كده؟ وبالتالي لازم يبقى انا فاهم النقطه دي كويس. في مهندسين في مصر لا فاهمين الى حد ما شويه، فحد قال لك يا باشمهندس انا هطلب مثلا 1000 ريال، مهندس تاني قال لك هطلب 2000 ريال، يعني في الارقام دي. وانا لحد ما شايف يعني من 1500 ريال ل 2000 ريال لو بنتكلم على فيلا بسيطه، شايف ان هو مبلغ كويس جدا. كويس جدا يا شاب للعميل، هو وفر مبلغ كبير جدا جدا جدا، وكويس للمهندس. اما اخد 2000 ريال مثلا بالنسبه لك كمصر تبقى مبلغ كويس. حلو كده يا شباب. ده بالنسبه لي الى حد ما مقبول شويه. مش بقول لك ان هو احسن حاجه، لا، نتكلم ما دام وصلت ل 2000 ريال او 1500 اقل حاجه خالص، يعني الى حد ما الدنيا كويسه. مش بقول لك ان انت اخد برضو الرقم العادل، على فكره انت اخد مبلغ قليل برضو، ولكن يعني ممكن مقبول شويه. ولكن اي حد بقى بيطلب 100 ريال و200 ريال و500 و600 والكلام ده مش مقبول تماما تماما، لان انت كده بتبوظ، هتقدم شغل اولا جودته سيئه جدا، ومش مقبوله بالنسبه لك خالص.
طيب ده بالنسبه للمهندسين اللي في مصر. في مهندسين بقى في المملكه اصلا، ودول اللي بيوضحوا لك شويه هو ايه التكلفه المطلوبه فعلا. مهندسين معظمهم طلب تقريبا بنتكلم من 3000 ريال لغايه 6000 ريال، وعلى فكره انا شايف ان التكلفه دي عادله جدا. ما هو انا برضه لما اجي ابص ان لو المشروع ده راح لمكتب هياخد فيه 30000 ريال، فلما انا كمهندس اخده مثلا ب 6000 ريال، انا بالنسبه لي هو كويس جدا، على فكره ما فيهوش اي مشكله. طب يا باشمهندس هل ينفع التكلفه قوي ما بين مهندس في مصر ومهندس في السعوديه؟ لا، التكلفه فرق كبير، ولكن وكده كده الفرق هيبقى موجود، كده كده في فرق موجود، وده نقطه مهمه. المهندس اللي في السعوديه على فكره خبرته اعلى لان هو موجود في السوق السعودي بالفعل. المهندس اللي في مصر خبرته اقل، وبالتالي لان هو كل اللي عنده معلومات معينه اخدها من هنا او من هنا او من هنا، وبالتالي معلوماته اقل شويه. فانا اتوقع ان ممكن يبقى مهندس في المملكه ممكن يكون جودته اعلى شويه نتيجه انه عنده خبره شويه في التنفيذ، ولكن الفرق لحد ما مقبول شويه. ولكن ما يبقاش يا باشمهندسين مثلا انا باخد اطلب هنا في مصر 600 ريال واجي ومهندس في السعوديه يطلب 6000 ريال، والرغم ان ده رقم عادل على فكره، عادل جدا، يبقى فرق بيننا 10 اضعاف. لا، مش مقبول كل الكلام ده. انا بضر المهندس زميلي اللي في السعوديه وبضر نفسي كمان، مش مقبول الكلام ده خالص. فرق يا باشمهندس الضعف او ضعفين بالكتير قوي، ماشي، ممكن نقول مقبول شويه. طيب ده بالنسبه للمهندسين اللي في المملكه بيطلبوا من 3000 من 3 ل 6 في الفيلا. لما بنتكلم على فيلا بسيطه، ما بنتكلمش على برج ولا على مبنى اداري على فكره، كل الكلام ده بيتضاعف لو مبنى اداري. وبالتالي انا شايف لو مهندس في المملكه لو طلب 4000 ريال 5000 ريال 6000 ريال، بالنسبه له مبلغ مقبول شويه، حلو، ما فيش اي مشكله خالص. دي النقطه اللي احنا بنتكلم فيها. طيب انا يا باشمهندس ازاي اسعر الشغل بتاعي؟ انا بالنسبه لي شايف ان هو باخده نسبه من المرتب شويه. يعني ايه يا باشمهندس؟ علشان ادي تقييم. يعني ايه يا باشمهندس؟ والله انا مرتبي مثلا في المملكه وليكن مرتبي مثلا 7000 ريال. يا باشمهندس انا بالنسبه لي لو مرتبي 7000 ريال، لما يجي لي مشروع اقل حاجه خالص هطلب فيه 3000 ريال. ده يعني يوم ما انا اكون ضاغط على نفسي والمشروع بسيط ما فيهوش تفاصيل، ايه ما طلبت 6000 ريال. حلو كده مقارنه بالمرتب بتاعي. يعني انا بالنسبه لي اقل حاجه خالص ان انا اخد لو انا في المملكه اخد نص المرتب، او ممكن اخد المرتب كله كمان في مشروع واحد، ما فيهاش اي مشكله خالص. طيب بالنسبه بقى لو مهندس مثلا موجود في مصر، المفروض المشروع يا شباب ما يقلش عن المرتب اللي انت بتاخده ان ما كانش الضعف بتاعه. يعني مثلا يعني وليكن باخد في مصر 8000، المشروع ما يقلش، انا شايفه ما يقلش عن 10000، ما وصلش ل 16000 كمان، ما وصلش للضعف بتاع المرتب بتاعك. ليه يا باشمهندس اللي بتقول الكلام ده؟ لان لما اجي ابص على الرقم اللي هو 16000 ده بعمله البلد اللي هيكون موجود فيها، فبنتكلم في 1500 ريال، مش رقم يعني مش رقم كبير ولا حاجه، ده مبلغ قليل. وبالتالي يا شباب مش عايزك تنجرف ورا فرق العمله، على قد ما انت تبقى عارف حقيقه المشروع اللي انت شغال عليه، عارف تكلفه المشروع ده لو راح اي مكان معين هيكون تكلفته كام. فلازم تبقى انت عارف كل ده، ولازم تبقى انت عارف قيمه نفسك شويه وانت شغال في المشروع. انا بعمل مشروع، انا بعمل بتفاصيل كويسه، والله انا اتعرض عليا مشاريع كتيره جدا كنت بطلب فيها رقم معين وكان بيترفض، يقول لك لا المبلغ ده كبير، ما عنديش مشكله خلاص، مش عايز المشروع خالص. ما عنديش مشكله ان يجي لي 20 مشروع ورق ويترفضوا نتيجه ان هو شايف التكلفه عاليه. لقيت انا شايف ان التكلفه مش عاليه تماما، هو لو راح صممه في مثلا في المملكه هو مش هيعرف يصممه الا ب 10 اضعاف المبلغ ده، وبالتالي انا مش هقلل السعر بتاعي. فاوعى تقلل السعر بتاعك عشان المشروع يجي لك وخلاص. انا نفسي مش موافق على الرقم ده، حتى ما حد يقول لك يا باشمهندس انا لسه في البدايه فانا ممكن اقبل برقم قليل. لا، ما ينفعش. انت بتقدم مشروع معين، فالمشروع ده هو يعني ليه ستاندرد. يعني انا ما عنديش مشكله ان مهندس حديث تخرج مثلا يطلب مثلا 1500 ريال في مشروع، ماشي كويس. لما يبقى عنده خبره 3 4 سنين يطلب 2500 مثلا، ما عنديش مشكله كده كويس. لكن ما يبقاش طالب مثلا لسه حديث تخرج يطلب لي 200 ريال، مش حاجه اسمها كده يا شباب. لازم نبقى احنا عارفين برضو احنا بنقدم ايه. حضرتك ما بتكتبش ما بتفتحش ملف وورد تكتب كلمتين وبتبعتهم، انت بتقدم مشروع في ارواح ناس، فلازم يبقى عليه في نسبه خطر، فلازم تبقى انت فاهم شويه ان انت بتقدم حاجه مهمه جدا وتكلفتها عاليه، فلازم انت برضو طالب مبلغ مناسب. مش بقول لك انك تطلب مبلغ كبير، ولكن تطلب مبلغ مناسب للمشروع. فدي نقطه بالنسبه لي مهمه. اتمنى بس كده يكون احنا وضحنا الفكره ووضحنا الموضوع، وتبقى انت فاهم الفكره ماشيه ازاي، وعارف تكلفه المشروع تبقى ماشيه ازاي عشان تقدر تطلب المبلغ معين. وبقول لك لو مهما كان المشاريع اترفضت منك، لا تبقى انت عارف ان دي التكلفه الحقيقيه ودي التكلفه العادله ليك وللعميل، وبالتالي لازم تكون انت ثابت على الموقف بتاعك. شكرا، السلام عليكم.